وانا قاعد نتفرج قررت باش نهبط من salle. استنى، 17:47، يعني 18:47 يوفى كل شيء. يا مدليا. نعيش في المانيا، ما تساعدناش وخاطر هي بلاد اسلاميه. انا ناقص كان باش نلبسوا نروح وندوروا في الكيان، كل مرة طالعين لنا بحكايه، فهمتي ولا؟ كل مرة يعني نحن فت مشاكلنا في تونس الكل، فهمتي ولا؟ جايبين لنا، فهمتي ولا؟ ربي سبحانه عطاها، فهمتي ولا؟ مؤخره يخرب ولا يكري فيها للعباد ويحب يجيبوا لي، باش تحب نعيشوا معاهم احنا العباد هذوما. مانيش في يحش بيك يا نحن معلم. معناها ضد شو اسمها هي؟ الجنسية. ضد يا معلم، كيف ما تجيش. مروان وصالح ضد الحكايه، ضد الحكايه. توانسة قال لك تربينا رجال واحنا رجال، وما دامهم ضد الحكاية صاحبي اقسموا مع بعضكم، ما عندناش برشا اوراق. مع بنات ولا مع اولاد؟ اي علاش ما يقريوش الاولاد في الروضة به القران؟ ما خيرش من القران. نحكي لكم على الدواعش. يا علاء، الموضوع مش على الدواعش، الموضوع عن المثلية الجنسيه. با هذه هاو هاو، لا لا هاو. علاء، يا علاء، انت قلت لي تحب تحكي، تحكي لنا عن المثلية الجنسية يا علاء. ما فهمتش شنو معناتها. علاء ما فهمش، الحمد لله يا ربي، مازال فما امل في اطفالنا ما دام ما يفهموش. اقعد هكاك علاء، ما تفهمش، لو عليك من المواضيع وما تفرجش على التلفزة، نصيحة مني. تصور انت كي ما تجي، ما باش تركبها المخ ما تجيش. قال لك يحبوا يقريوا القران في الروضه. باهي هذا. شنو هي ضد التلفزة انت في كل شيء صاحبي؟ شو الحكاية؟ ها؟ ايش بيك ضد التلفزة صاحبي؟ لا، يقريوا قران في الروضة حرام. صح، لا يعلم بالي، صح يعلم بالي، صح. عم بالو، علاش باش نحكيو؟ لا، ما فماش حر، كان باش نقولوا كل شيء حر في روحه، هذاك حر في روحه وهذاك حر في روحه، نوليو نسيبوا الماء على البطيخ. انا قريت في الكتاب وخويا يقرا في الكتاب وذاك قرا في الكتاب، الكل نقراو في الكتاب يا خويا. ديما منرفز، ديما منرفز وديما عنده رايه، جوك باهي صاحبي. ربينا رجال صاحبي، مش متاعنا الحكايات هذيك. التوانسة ترباو رجال ومش متاعهم الحكايات هذيك. خير يقرا قران ولا يحفظ غنية سسمو هذاك الزبله في ال poubelle ودرا شنو. قالت الحاجة ظهر لي كلام ربي خير من الزبله من poubelle وفي كل شيء، يعني الحاجة معانا و pour و contre المثليه، المثلية، المثليه، بدينار بدينار. بالطبيعة contre انا. صاحبي راجل، ربي معاك. توا و34 مازالونا دارجين. صديقي contre المثلية وربي معاك، ربي معاك، ربي معاك، امشي معنا معنا. انا مع روحي. هو مع روحه، هو مع روحه، ضد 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 جنسية، معاها معاها الهملة معاها واحدة واحدة معاها. فاهم الموضوع على شنو؟ موضوع المثلية يقول لي ولا بالطبيعة contre. بالطبيعة contre، سمعتوا؟ بالطبيعة contre. القران خير من اللي اللي يقريوا القرآن. الناس. نتفرج التلفزة. Non. Point de vue. Point de vue. Point de vue. وباستها وحملتها وعنقتها، وكان هذا جزء من أجزاء المثلية الجنسية. سمعت حاجة؟ ما سمعت شيء. ما كنتش مركزة. أحسن. Bon، ça va، تحب القرآن يقريوه ولا ما تحبش؟ يحب القرآن يقريوه في المكتب. هو يحب القرآن يقريوه في المكتب. Artiste اما ما يحبش يصور. في 2 دقائق هذوما لازمني نعمل فيهم interview باش ما نخسرش التحدي. السلام عليكم صاحبي، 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 خويا العزيز، انت باش تكون اخر interview، ليش معني حاجة مش مستانسين فيها في بلادنا، حاجة نعم مش مستانسين فيها في بلادنا. حاجة حرام، قال حاجة حرام، حاجة حرام، علاش حرام؟ حرام بالطبيعة. علاش؟ علاش؟ ترضاها انت في روحك؟ هذا جبالي تحت اذن، قال لي ترضاها في روحك؟ اكيد جدا ما نرضاهاش في روحي. السلام عليكم يا حاج، يا حاج، يا حاج، يا حاج، صور معانا يا حاج. موضوع بعيد عن واجتنبوا الفاحشة. اجتنبوا الفاحشة. فما الفاحشة نبعدوا عليه وكسلام بالعافية. ترضى اخوك، ترضى بنتك، ولدك؟ نعم، انها الفاحشة وليست اللواط وليست كل شيء. 5000 خسرها، راني اختار يا حاج. لا، ما يسالش، خسرها وما ندخلوش واحد مهبط سروال ولا على ركبته راجل. لا معلم، الحاج قال لك ما نخبطوش سراولنا على ركايبنا، سراولنا ديما فوق ركايبنا، ما نهبطوش سراولنا على ركايبنا. الامن زعما معاه؟ صور كلامك، الامن زعما، الامن معاه ولا ضد المثلية الجنسيه؟ صور يا جوهر، جوهر، صور، صور. لا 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 لا، الامن اكيد مش مع المثلية الجنسيه. و47 بالضبط، كملنا برنامجنا من ساعة في دقيقة بحث القصب قصب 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 شد عليه، وخسرت التحدي. التحدي كانوا برشا توانسة أو. توانسة الكل ضد المثلية التونسية، ماذا تحكون؟ ايش قاعدين تحكيوا في التلفز؟ يا دي ما تبلونيش، ما تجنونيش، يا دي شبيك. اسمها فاحشة، اسمها فاحشة، اسمها فاحشة، اسمها فاحشة. راكم دخلتونا في حيط. كان معكم مراسلكم على عين المكان طالوس.